عسلامة البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفة وهي les spaghettis à la sauce bolognaise. ان شاء الله المقادير تاعنا هما زوج حبات طوماطيش مسكرفجين نحي لهم الزريعه، عندنا la conserve، في الثوم، زعتره، viande hachée ولا poulet haché، فلفل عكري، فلفل كحل، ملح، كركم، شوية سكر باش نحو القروصيه تاع الطوماطيش. وعندنا ثاني زوج حبات زروديه مسكرفجين، زيت الزيتون، وحبه بصل ما ننساوهاش. نسيو نقطعو الحبة تاع البصل معانا، نسيو نقطعوها رقيقه de préférence. voilà، نسيو نقطعوها رقيقه au maximum. دوكا يتبعوا معايا البنات، روحوا نبداو الوصفة تاعنا. درنا الماء تاعنا يسخن، دوك نزيدو له مغرفه تاع الملح ونزيدو له شوية زيت الزيتون. نجيبو les pâtes نتاعنا، تقدروا تقطعوهم اذا عندكم ذراري صغار باش يجوهم ساهلين كي ياكلوهم. ما ننساوش نحركوهم منين ذاك باش ما يلصقوش على بعضهم. ودوكا نروحو نحكمو مقلة، نديرو الزيت تاعنا يسخن، نزيدولو البصل اللي قطعناه، voilà نقلوه مليح مليح حتى يذبال. كي يذبال كامل معنا البصل نزيدولو ال poulet haché ولا ال viande hachée اللي عندك. voilà نقلوه مليح. كي يتقلى مليح نزيدولو زوج حبات تاع لي الزروديه مسكرفجه معانا، نقلوها مليح مع المقادير. نزيدو لها الزعتره وزوج سنينات تاع الثوم. voilà نقلوهم bien bien. كي تقلاو نزيدو التوابل تاعنا اللي هما ملح، فلفل كحل، فلفل عكري، كركم، والسكر باش نحو القروصيه تاع الطوماطيش والطماطم مصبره. نديروهم كيف كيف توابل، نقلو كلش على بعضهم. نزيدو لها la conserve، نقلوها bien bien. كي نقلوها نزيدو دوك الزوج حبات تاع الطوماطيش مسكرفجين اللي نحينا لهم الزريعه. voilà هذه اكله خفيفة صيفية وما تشدش بزاف الوقت. دوكا هذاك الماء اللي طيبنا فيه les pâtes نزيدو la sauce. انا زدت 4 مغارف، نتوما على حسب la quantité اللي راح طيبوها. نحركوها bien، نخلوها طيب واحد 5 minutes. كي طيب ديك 5 minutes شوفوا شربت كامل هذاك la sauce، هذاك الماء تاع les pâtes كامل نشرب. دوكا نزيدو له les pâtes، نديرو petit à petit باش نشوفو على حسب شتشرب la sauce les pâtes تاعنا. نخلطوهم bien غير بالعقل باش ما نكسروش les pâtes نتاعنا. voilà دوكا كي خلطناهم bien نخلوهم يرتاحوا شوية واحد 5 minutes قسم يشربوا كامل هذيك la sauce، ونروحوا لطبق التقديم. راني عاودت وليت لكم البنات، كملنا الوصفة تاعنا اليوم اللي هي les spaghettis à la sauce bolognaise. جاو ما شاء الله البنات. مالا البنات ما تنساوش اللي ماشي مشتركة تشترك معنا في القناة وتفعل الجرس، وخلونا like و un commentaire. على بقى على خير البنات، bye bye.